هو حسين يتعير، هو حسين يتعير افصح لقدام افصح لقدام يرجع لك احلام हारमोनी को आ जाए कर من دين زيارة السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم خص أنت أول ظالم بالله مني وابدأ به أولا ثم العن الثانية والثالثة والرابعة اللهم لعن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمعان وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة.